مع حضراتكم مرة أخرى. بنبدأ لقائنا معاكم من خلال برنامج طبيب العيلة. النهاردة هنتكلم عن مشكلة الشخير أثناء النوم. الشخير هو صوت أجش أو خشن بيحدث عند تدفق الهواء أمام الأنسجة المتراخية بالحلق. ده بيؤدي إلى اهتزاز الأنسجة مع التنفس تقريبا، بيشخر كل شخص بين الحين والآخر. لكن قد تكون مشكلة مزمنة عند بعض الأشخاص. أحيانا هذا الأمر بيشير إلى الإصابة بحالة طبية أو بحالة مرضية خطيرة. هنتعرف على هذا الأمر والأعراض والأسباب وطرق العلاج من خلال لقائنا النهاردة مع طبيب العيلة اللي مشرفنا في استوديو طبيب العيلة، دكتور جرجس وهبة، استشاري طب وجراحة الأنف والأذن والحنجرة. أهلا بحضرتك دكتور، سعداء بوجود حضرتك معنا النهاردة في البرنامج. وأهلا بالسادة المشاهدين. أهلا وسهلا. ايه المقصود بالشخير دكتور، وهل لي انواع؟ حضرتك قلت مقدمه حلوه جدا احييك عليها. هو مرور الهواء في نسيج او ممر مخنوق على نسيج رخو، وبيصدر شخير معناها اصدار صوت اثناء النوم. الصوت ده مميز قوي، يعني الشخير ده ناتج عن امتداد الممرات العليا من الجهاز التنفسي من اول الانف لحد البلعوم الانفي او البلعوم الفمي. بالتحديد البلعوم الفمي هو اكتر مكان يتهز فيه النسيج الرخو ده، لان هو بالفعل رخو. النسيج دون غير محاط بهيكل صلب، يعني لو بصينا الممرات الهوائيه من اول الانف لحد الشعب الهوائيه اللي رايحه الحويصلات الهوائيه، كل المكان ده، كل الممر ده مدعوم بهيكل صلب، اما غضروفي واما عظمي. لكن الا المنطقه دي، منطقه البلعوم الفمي، غير مدعومه باي حاجه، نسيج رخو فقط، فقطعا الهواء هيعدي عليه، خصوصا لو تدفق الهواء مش ناعم. امتى ما يبقاش ناعم؟ لو في انسداد في الانف بيولد ضغط سلبي في المنطقه دي. الضغط السلبي ومع تدفق الهواء الغير مثالي يتهز النسيج ده يعمل الصوت. ايه اللي بيزود بقى الحته دي؟ اول حاجه السمنه، يعني نسبه كبيره قوي من السمان بيشخروا. النسبه دي اعلى في الرجاله، اللي هم اكتر عرضه للسمنه من الستات. بيزيد قوي مع تقدم العمر، عشان ترهل الانسجه بيبقى في تقدم العمر اكتر من الصغيرين. النوم على فلات، يعني على الظهر، بيزوده. فكل دي عوامل بتزود من غير استخدام وساده، يعني فلات على طول لا، كده حتى على لو وساده بس هو نايم على ظهره، يعني غير واحد نايم على جنبه. حتى يعني بلدي كده الناس تقول لما تلاقي حد بيشخر تعدل دماغه او يعدل جسمه، خليه ينام على جنبه. بيقل بالفعل الشخير، بس بيزداد مع النوم فلات على او استلقاء على الظهر. طيب الطبيعي يحدث شخير أبداً. اثناء النوم، ولا ده لما يكون في مشكله معينه؟ لان حضرتك ذكرت ان طبعا البلعوم ده اللي دي هيجيبنا منطقه للاسباب رخويه، فبالتالي يعني ما يحدثش هذا الصوت. ما يحدث في الشخص الطبيعي اللي ما عندوش اسباب للشخير. بنيجي بعد كده بقى ايه اللي بيخلي الشخير يحصل؟ يعني شخص طبيعي وزنه مثالي طبيعي ما يشخرش، ينام في اي وضع من الاوضاع، سواء فلات على ظهره او على جنبه، ما يشخرش، ما يعملش صوت اثناء النوم. انما لما بيحصل الانسداد في الممرات الهوائيه نتيجه حاجات كتير قوي، ممكن تضخم غضاريف الانف، ممكن انعواج في الحاجز الانفي، وجود لحميات مخاطيه في الاطفال، اللحميات الليمفاويه بتاعه الطفل، بعض اورام، بعض النتوءات اللي بتطلع من الغضاريف نفسها. كل الحاجات دي بتخلي ممر الهواء ما هواش بذات النعومه، بيتقفل جزئيا. لما بيتقفل جزئيا ممر الهواء ده، لو نسيج رخم هو نفسه هيعمل شخير. لو نسيج صلب زي الغضروف مثلا، ما هوش يعني جزء الهيكل بتاعه العظمي ناشف، هو هيضيق لي ممر الهواء، هيقوم بدور تضييق ممر الهواء، هيخلي تدفق الهواء في شيء من السلبيه، من الضغط السلبي. الضغط السلبي ده هيعكس على ممر البلعوم الفم اللي احنا اتكلمنا عنه، نسيج رخو يتهز بسهوله قوي. تاني اسباب على مستوى البلعوم الفمي نفسه، ترهل الانسجه، ترهل سقف الحلق مع اللهاه، مع وجود لوستين ان وجدوا يعني.
مع وجود مخدات اللوز، كل ده نسيج بيترهل خصوصا مع السن، او ممكن يترهل من غير سن، من غير التقدم في المرحله العمر. العمريه. بالظبط. بس المشكله دي دايما يعني بتظهر اكتر في الرجال دكتور. نسبة الرجالة اللي بيشخروا أثناء النوم أكتر من الستات، على الرغم إن في ستات يعني الوزن بيكون زائد، ولكن يعني ما بيعانوش من المشكلة ديت مقارنة بالرجالة. لا، هي الفكرة في إيه؟ الفكرة إن 25 من الرجالة بيشخروا. دي نسبة لما يزيد وزنه أو يتقدم عمره بتزيد أكتر. دي إحصائية اتعملت على الرجاله، وجد الكلام اللي انا بقوله لحضرتك ده. الترهل بيحصل في الرجاله اكتر، يحصل ترهل النسيج ده في الرجاله اكتر، حاجه ليها علاقه بالجنس يعني. فالرجاله نسبتها اعلى كتير قوي من الستات في الشخير، عرضهم تعرضهم للسمنه اكتر برضو احصائيا، فبالتالي نسبتهم اعلى، ترهل النسيج عندهم اكتر، وبالتالي هم يشخروا اكتر، او النسبه اللي بنطلعها منهم اللي بيشخروا هم اكتر من اي حد تاني. طيب حضرتك يعني ذكرت الاسباب اللي بتؤدي الانفيه الى حدوث الشخير اثناء النوم، والمتعلقه بالانف، يعني زي اعوجاج الحاجز الانفي، تضخم غضاريف الانف، تضخم الغضاريف، وجود لحميات مخاطيه، وجود لحميه الانف بتاعه الطفل نفسه دي بنشوفها عند الاطفال لما يكون عنده لوز وعنده لحميه متضخمه، ففعلا طبعا الطفل وهو نايم اللوز واللحميه ليهم دور، الاثنين ليهم دور في الشخير بصوت عالي تمام جدا. تمام. طيب في اسباب تانية دكتور تؤدي الى الشخير؟ دول اكتر اسباب، لان احنا بنتكلم على الممر العلوي بالجهاز التنفسي، الانف والبلعوم الفمي. ذكرناهم اعتقد كلهم من ترهلات، من نمو انسجه، حتى الانسجه التشريحيه نفسها لما بتكبر وهي بطبيعتها يعني بتؤدي لنفس الكلام. طيب هل يعني هناك امراض او العلاقه الصحيه او المرضيه للمريض ليها علاقه بالشخير؟ يعني لما يكون مصاب بالقلب مثلا؟ لا، الحقيقه الاسباب الشخير هو صوت اثناء المرور الهواء في الممرات الهوائيه العليا، ملوش علاقه خالص بانه يكون مريض قلب او ضغط او امراض. هي ممكن تؤدي الامراض زي كده. يعني الشخير مش بيزعج الطرف المجاور او الملازم للفراش معاه، مش بس بيزعج الطرف الثاني، لا ده قد يؤثر بخطوره شديده على المريض نفسه، على المشخر نفسه، على اللي بيشخر نفسه. ليها تأثير ممكن تأثير الشخير على المشخر ذاته يعني، او اللي بيصدر الصوت ده. طبعا. طيب استأذن حضرتك دكتور جرجس، معنا اتصال تليفوني. استاذ طبعا. محمود، مساء الخير. استاذ محمود. ايوه مع حضرتك. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله، اهلا بيك. اهلا بحضرتك. اتفضل يا فندم، دكتور جرجس معاك. بس بعد اذن حضرتك. اتفضل يا فندم. يا دكتور، انا عملت عمليه غضاريف، والدكتور اللي عملها لي استأصل الغضاريف كلها، فكسرت العمليه، وعلى طول وشي حارم، وعلى طول دماغي وجعاني وصداع وتعب جامد جدا جدا جدا. هل الغضاريف دي فعلا هي بترجع تاني نزرع غضاريف تاني ولا لا؟ تمام. طيب اتفضل. حضرتك ليك سؤال قبل ما نشكر؟ لا هو لا مفيش. طيب شكرا على اتصالك استاذ محمود. تابع معانا، دكتور جرجس هيجاوب على حضرتك حالا. هو عمل عمليه غضاريف لكن بيعاني من الم وصداع ومأثره على العين. فبيسأل هل الغضاريف دي ممكن ان هي ترجع تنمو تاني؟ مع الاسف لا. يعني استئصال الغضاريف احنا في العمليه دي بالتحديد بيبقى ليها معايير معينه، وتستأصل الغضاريف جزئيا، لان ربنا خالقها في نطاقها الطبيعي ليها فايده. ليها فايده انها بتزود مساحه السطح، هي مليئه بالاوعيه الدمويه فتدفي الهواء اثناء مرور على الانف، وبالتالي يخش الرئه النسيج الحساس الهواء يكون دافي. الغشاء المخاطي دون بتاع الغضاريف ستيكي يعني لزج، يلتقط الشوائب الى حد كبير قوي اللي هي اثناء مرور الهواء في المكان ده، فبالتالي هي ربنا خالقها ليها فايده. طيب لما نحرم المريض منها خالص يبقى اكيد الدنيا مش هتبقى زي الدنيا. عشان كده بتستأصل بمعايير ومقاييس معينه، ما بنشلهاش كلها، نسب كده يعني بنسبه معينه بحيث انها تظل موجوده. لان هي ليها دور مهم جدا طبعا زي ما بذكر لحضرتك. فاستئصالها كامله بقى ده بيخلي الاذن فارغه، يعني فارغه، الهواء يعدي من غير الفايده بتاعتها، ممكن يصيب الصدر ببعض المشاكل نتيجه ان الهواء ما دفيش كفايه، لم تلتقط منه الشوائب بصوره مثاليه كما هو موجود في الشخص الطبيعي او اللي عنده غضاريف.
رجوع الغضاريف تاني او نموها تاني لا ما بيحصلش. ده ما يحصلش، ده امر مستحيل حدوثه. مستحيل. ايه تاثيرها على العين؟ تاثيرها على العين في حاله واحده بس، لو تم استئصالها اثناء استئصالها حصل انه القناه الدمعيه بتفتح في جنبها، القناه الدمعيه اللي هي بتسرب الدموع من العين للحلق. على فكره الريق اللي احنا بنبلعه فيه دموع، فيه دموع. الدموع دي ليها مسار معين عن طريق قنوات، يعني لو بصينا في المرايه وفتحنا عيننا هنلاقي في نقطتين كده بياخدوا الدموع في لا شعور. طبعا الدموع ما بتنزلش ليه؟ عشان ليها دوره. احنا ما بننزلش دموع كل شويه الا لما بنعيط، فبيزيد الكميه فبتبقى اكتر من صرفها. صرفها بيبقى عن طريق قنوات بتخش بتعمل حويصله دمعيه هنا جنب العين، زاويه العين الداخليه بالظبط، وبعدين قناه دمعيه تنزل للمناخير، والسائل ده او الدموع دي تتبلع مع الريق بشكل بدوره متكامله كل شويه في اللا شعور، احنا ما بنشعرش بيه. عشان كده لو حصل مشكله مثلا او انسداد هنا تلاقي العين تدمع بالزبط. او العكس العين بتدمع، يبقى الانف بتحاول ان هي تصرف ما صرفتش الدموع كويس قوي. فده قد يحدث طبعا مع الشغل في المناخير جراحيا، وتقفل القناه دي اما جزئيا او كليا الفتحه بتاعتها، وبالتالي تصريف الدموع ما بيبقاش بذات المثاليه، فالمريض يدمع. انما انتفاخ الوش لا، هو ملوش علاقه انتفاخ وشه بموضوع استئصال غضاريف الانف، يبحث الامر مع حد باطني. انما الدموع ممكن تتسد القنوات الدمعيه نتيجه لاستئصال الغضاريف او اي جراحه في المكان ده. المفروض ان هو يعمل ايه دلوقتي يعني؟ هو رجوع للطبيب المختص اللي اجرى العمليه. هو هيكتب له برضه بخاخات معينه بحيث انها ترجع الى حد ما الوظيفه، وان كانت عمرها ما هترجع بالصوره اللي كانت عليها قبل الاستئصال. وهيتعايش، يعني لابد انه يتعايش مع الوضع الجديد ده. انتفاخ وشه لا، يستشير حد من الامراض الباطنيه. الباطن تمام. طيب معانا اتصال، استاذ احمد، مساء الخير. مساء الخير، اسعد الله مساءكم وكل اوقاتكم بكل خير. اسعد الله مساءك، اهلا بحضرتك. شكرا جزيلا لحضراتكم وفريق العمل والاستاذ الدكتور العالم الجليل ضيف حضراتكم. بشكر حضرتك. دكتور جرجس مع حضرتك. شكرا جزيلا يا دكتور جرجس، شكرا. اهلا وسهلا. اهلا يا دكتور. اتفضل. مع حضراتكم احمد عروب من غرب شبرا الخيمه. ابلغ من العمر 66 عاما واعاني من مرض السكر النوع الثاني. الف سلام. شكرا جزيلا. حضرتك بعاني من زكام مزمن، افرازات دائمه، وبخاصه في فتره الصباح مجرد القيام من النوم. تمام. وشبه اختناق او ضيق تنفس من الانف ليلا عند النوم. تمام. فذهبت لاحد الدكاتره الافاضل، ابلغني بانني اعاني من اللحميه. فهل حضراتكم يعني تنصحوني في ظل مرض السكر النوع الثاني؟ انا بعالج باقراص عموما ومتابعه ومنظمه الحمد لله. بس حضرتك هل اجري العمليه؟ وبعض الافاضل برضه ابلغوني انها بترد تاني، يعني ممكن العمليه تتعمل وترد اللحميه تاني. فهل اقوم باجراء العمليه فعلا ام اتعايش معها؟ تمام. شكرا جزيلا. شكرا لاتصال حضرتك استاذ احمد. دكتور جرجس هيجاوب على حضرتك. هو بيعاني من اللحميه، بتؤدي الى صعوبه في التنفس اثناء النوم بالليل، عنده 66 واختناق، هو سنه واختناق، ومريض سكر. هو ذكر ان هو ماشي على اقراص بالنسبه لمرض السكر ومظبط سكر. يجري العمليه ولا فيها خطوره، ويعني يتعايش مع الامر؟ طيب، هو الفكرة في المريض السكر ده يقدر يتعايش زي أي حد خالص، يعني بياخد علاج ومظبط سكره، هيبقى ده مطلوب لأي عيان مريض سكر. أي مريض سكر لابد من تظبيط سكره، إن السكر ده من الحاجات اللي بتأثر على كل أجهزة الجسم. لو التهابات موجودة علاجها بيبقى تقيل شوية وصعب أكتر من حد تاني ما عندوش سكر. هي المريض السكر الغير منضبط عرضة لحدوث التهابات حتى لو ما كانش عنده في الوقت الحالي. فهو كمريض سكر 66 سنة وهو بيذكر انه مظبط سكره كويس، ده شيء رائع جدا. لكن اللحمية اللي هو قلقان من عمليتها لا، دي تتعمل في اي عمر ولاي مرض.
ليه؟ لان المريض بيتظبط حتى لو هو مش مظبط سكره قبل اجراء العمليه. قبل اجراء العمليه لابد من تظبيطه. بنبعته لدكتور باطني يقوم بتظبيط السكر بشكله اللي يوصله للحدود المثاليه والمستويات الطبيعيه، وضغطه نفس الحكايه. وبعد كده احنا بنقوم باجراء الجراحات الاستئصال اللحميه. مفيش حد في العالم يضمن عدم رجوعها، عشان هو سأل السؤال ده سؤال يعني هو طبعا سأله، وسؤال مهم طبعا، لأن هي بتحدث رجوعها، ولكن هو في الوقت الحالي بيتم استئصالها بطريقه غير زمان. يعني بتستأصل بالمنظار بدون التدخل الجراحي اللي كان بيحدث. هي جراحه بالمنظار، يعني هو نوع من الجراحه، ولكن غير زمان. زمان كانت بتتم عن طريق استئصالها بنزعها، وغالبا بتبقى بشكل غير تام، فارتجاعها بيبقى سهل. استئصالها دلوقتي بالمنظار، بنخش جوه الجيوب وبنشوف ايه الجذور بتاعتها وبنجيبها. ارتجاعها قد لا تحدث على فكره، يعني بس ما حدش يضمن، لان المرض في الغشاء المخاطي نفسه. وجود المرض في الغشاء المخاطي نفسه هو سهل جدا ينمو ويتدلى تاني ويعمل لحميات تانية. انما مع التطور والشغلها بالشكل الحديث اللي احنا فيه بالظبط، التكنولوجي خلى ارتجاعها، لو هترتجع بعد فتره طويله قوي غير زمان، او قد لا ترتجع زي ما بقول لحضرتك. تمام. طيب معانا اتصال تليفوني. استاذه عبير معانا على التليفون. الو، اهلا بيكي. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله. معلش كنت عايزه اسال الدكتور في حاجه. اتفضلي يا فندم. معلش يا دكتور، انا عندي غده درقيه وعملت اشاعه طلع فيه حصوات في الغده اللعابيه. يعني انت كنت بتعمليها على الغده الدرقيه وبالصدفه لقيتي حصوات في الغده اللعابيه ولا ايه؟ وانتفاخ في الغدد الليمفاويه. والغدد الليمفاويه فيها انتفاخ. تمام. كنت عايزه اعرف هي ملهاش علاج بدل العمليه؟ طيب انا هجاوب حضرتك، بس عايز اسال سؤال. انت الاشعه اساسا عملتيها على الغده الدرقيه اللي هي في منتصف الرقبه؟ ولا انت قصدك تعملي على الغده اللعابيه اللي اتطلبت منك؟ لا هم طلبوها مني سونار على الغده الدرقيه. وبالصدفه لقوا دي، وهم بيكشفوا بالسونار عملها لي. تمام. وبعد كده عملت لها اشعه رنين تاني علشان يحدد هو عاملها لي على الفك السفلي والرقبه. صح. تمام. ولقوا الحصوه دي او في الغده نفسها؟ لا انا لسه ما بس انا وشي مورم. لا انت ثواني، انا بقول حصوه. ذكرتي ان في حصوات في الغدد اللعابيه. في السونار. في السونار. طيب. والغدد الليمفاويه مالها؟ متضخمه. طيب اوكي. والغده الدرقيه فيها نتوء بس صغير يعني. نتوء. طيب احنا دلوقتي بصدد الكلام عن الغده اللعابيه. طيب حضرتك ليكي سؤال تاني؟ لا انا عايزه اعرف بس هي ليها عمليه ولا ممكن علاج تروح بيه؟ طيب حاضر، الدكتور جرجس هيجاوب حضرتك. بشكرك على اتصالك. هي بتسال يعني هل يعني المشكله اللي هي بتعاني منها ليها اجراء عمليه ولا ممكن ان هي تعالج بالادويه؟ طيب هنخص بالكلام عن حصوه الغده اللعابيه. حصوه غده لعابيه يعني استئصال الغده اللعابيه، مفيش خطوط علاجيه تاني خالص. لو جايالي في مرحله فيها التهاب ووجود الحصوه بديها علاج في بادئ الامر عشان الالتهاب يروح. لما الالتهاب يروح ابقى انا خلاص نشفت المكان وتستأصل الغده، والا هتقعد تلتهب كل شويه. حصوه يعني جراحه. قد تكون الحصوه في القناه اللعابيه نفسها، ساعتها انا ما بخسرش حاجه، بشيل الحصوه بس. لكن الغده اللعابيه لو الحصوه جوه الغده يبقى انا وده موجود بنسبه مش قليله، نستأصل الغده كامله. بس حصوه في الغدد اللعابيه يمكن يعني الغير متخصصين الكلمه جديده او غريبه عليهم. لا موجوده. ايه اسبابها دكتور؟ يعني اللي بيؤدي الى حدوثها وتكونها؟ عموما هو تركيز السائل اللي طالع من الغده. الغده بتفرز لعاب. قد يحدث في بعض الناس يتركز شويه الاملاح اللي موجوده فيهم مع الاعتذار، يتركز اللعاب او الاملاح اللي موجوده في اللعاب، فبالتالي يحصل ان يتكون بؤره ملح كده من الاملاح اللي فيها، ويتبني عليها
طبقات تانية لحد ما تكبر، حسب بقى ما تكتشف في اي وقت. اكتشافها بيكون من خلال السونار ومن خلال الطبيب المختص، ولا ممكن تعمل مشكله للمريض بالزبط. تخليه ان هو حاسس باعراض؟ المريض يشتكي الاول. يشتكي بايه؟ ايه الاعراض؟ عشان انا اطلب منه سونار او اشعه، هو هيجي لي هيقول لي بشتكي من تورم تحت الفك السفلي، ناحيه يا اما هنا شمال او يمين. واثناء الاكل بتوجعني، بيحصل وجع اثناء البلع والمضغ. دي اول شكوى. بالفحص ممكن نستشف باقي ان في المشكلة. اما التهاب في الغده اللعابيه او فعلا بوجود حصوه. طيب الاشعه بتبقى قاطعه في الحاله دي، هي اللي هتحدد لنا الالتهاب او وجود حصوه. طيب هناخد فاصل ونرجع نكمل الحوار مع دكتور جرجس وهبه، استشاري الانف، استشاري طب وجراحه الانف والاذن والحنجره بعد الفاصل. طيب احنا رجعنا مع حضراتكم مرة أخرى بعد الفاصل، ومعانا اتصال تليفوني. أستاذ أحمد، مساء الخير. أستاذ أحمد على التليفون. أستاذ أحمد. الو، السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. مساء الخير يا دكتور. مساء النور يا فندم، أهلا وسهلا. لو سمحت يا دكتور، بالنسبه للغضاريف، هل ينفع زرع مكانها؟ بيقولوا بياخد الغضاريف من الاذن ويزرعها مكان الغضاريف اللي هي الاشتالك. هل ينفع حضرتك ولا ما ينفعش؟ يعني يا ريت تقول لي، ويا ريت رقم حضرتك عشان اجي لحضرتك اكشف عندك في العياده، ممكن؟ طيب مبدئيا هو ما ينفعش يا فندم خالص. غضاريف الاذن دي حاجه، وغضاريف الانف اللي جوه الانف ده موضوع تاني، ده نسيج وده نسيج. مفيش حاجه اسمها كده خالص. حضرتك انا مش قادر اتعايش خالص من غير الغضاريف دي. طيب حضرتك خد رقم من الكنترول. طيب استاذ احمد، حضرتك ليك سؤال تاني؟ بقالي سنه ونص تعبان جدا. الف سلامه على حضرتك ليك سؤال تاني؟ الغضاريف بس، هل نقدر نزرع مكانها ولا ايه؟ طيب دكتور جرجس هيجاوب حضرتك. ارجع للكنترول، الزملاء هيدوا حضرتك رقم دكتور جرجس. شكرا لاتصالك. طبعا على فكره هو نفس الشخص اللي كلمنا، هو نفس الشخص اللي كان يعني عمل استئصال للغضاريف وعنده مشكله، لكن هو رجع تاني بسؤال تاني ان ممكن يتم زراعه غضاريف. ما انا جاوبته برضو، لا مفيش حاجه يعني اسمها كده. وغضروف الاذن مختلف، ده نسيج، والغضروف اللي جوه ده نسيج تاني خالص، ده نسيج مخاطي وده نسيج طيب نرجع نتكلم عن الموضوع اللي كنا بنتكلم مع دكتور جرجس عنه ومع حضراتكم، وهو الشخير اثناء النوم. دكتور جرجس ذكر الاسباب المؤديه لكده، لكن قبل الفصل كان في طرح لسؤال، وهو هل هناك امراض مزمنه بيعاني منها الشخص هي اللي بتؤدي الى حدوث الشخير؟ حضرتك قلت لا، كل المشكله بتكون في موضوعيه، موضوعيه وليها علاقه بالانف. لكن الشخير ممكن يؤدي الى مشاكل. طبعا طبعا قد يؤثر على القلب على طول. الفكره في الجهاز التنفسي غرضه ايه؟ تبادل الغازات
بيدينا اكسجين من الهواء ويخرج ثاني اكسيد الكربون كويست برودكت او من فضلات عمليه التمثيل الغذائي ويخرجه بره. طيب لما بيحصل خلل في الغازات دي، يعني الاكسجين يقل وثاني اكسيد الكربون يعلى، تتاثر الاجهزه. اكتر اجهزه تتاثر هو الجهاز الدوري ما بين القلب طبعا والاوعيه الدمويه. المريض ده ممكن يعلى ضغطه قوي اثناء النوم، ومع تكرار الحدوث وعدم البحث عن علاجه يعاني من ضغط الدم المرتفع على طول طالما ما حلش مشكلته. يعاني من ضغط الدم المرتفع. يعني المريض الفرد الطبيعي اثناء نومنا كلنا واحنا طبيعيين ضغطنا بيوطى. مريض الشخير ضغطه بيعلى اثناء النوم. اثناء النوم ضغطنا بيوطى بقدر حوالي من 10 ل 15%. مريض ده الانسان الطبيعي. ده الطبيعي. مريض الشخير ضغطه يعلى مع استمراريه وجود السبب واستمراريه الشخير ونومه اللي هو مخنوق الى حد كبير. ده بيولد له استمراريه في ارتفاع ضغط الدم حتى بالنهار، وساعتها عايزين علاج لونج تيرم او ان احنا نتعامل مع مشكله الشخير دي عشان ما يحصلش ارتفاع في ضغط الدم. طيب هل في مضاعفات للشخير؟ ما هي مضاعفاتها زي ما بقول لحضرتك منها القلب. لا. قد تؤدي الى الوفاه المفاجئه في بعض الافراد. يأثر على ضربات القلب نفسها ويوصلها الى الموت المفاجئ، لان بيبقى في مشكله في الدوره الدمويه. ما هو بنفس السبب اللي انا بقوله، هو خلل غازات الدم. ذبذبات القلب، يعني ضربات القلب دي ليها رتم معين. خلل الرتم ده بشكل معين وعلى اللونج تيرم قد يؤدي لحاجه زي كده، الحدوث يعني الوفاه المفاجئه وتوقف عضله القلب. ده حقيقي. طيب ايه فرق دكتور ما بين الشخير وما بين صعوبه التنفس؟ صعوبة التنفس ده موضوع كبير قوي، يشمل مش بس الأنف والحلق، هيشمل كل الممرات التنفسية. يعني قد الأكثر شيوعا كسبب في ضيق التنفس هو الشعب الهوائية اللي احنا بنسميه الربو الشعب أو حساسية الصدر. ده أكتر الأسباب اللي هنسميها كده، اللي هنسميها ضيق التنفس. إنما انسداد الممرات العلوية من الجهاز التنفسي جزئيا هو أحد أسباب برضو ضيق النفس، ولكن مميز قوي. المريض يجي يقول أنا بعمل صوت أثناء النوم. أثناء النوم هو بيعمل صوت أكتر ليه ما بيعملوش أثناء النهار مع أنه هو نفس الشخص بنفس أسبابه؟ ليه بيحصل أثناء النوم؟ أثناء النوم فقط. أثناء النوم بيحصل ترهلات أكتر، النسيج يترهل أكتر. ليه برضو بيترهل أكتر بتاع البلعوم الفمي؟ الفكرة انه في عضلة بتعمل اثناء اليقظة فقط، عندها القابلية توسع هذا البلعوم الفمي لبره، فتوسع فتحته فالممر يبقى اوسع. فاحنا من ضمن قلنا السبب اللي هو ضيق الممر ده مع نسيج رخو، احنا ما زلنا نسيج رخو، لكن في عضلة شداه لبره. لما شداه فتح هذا الممر، وبالتالي الهواء بيعدي بشكل مريح بشكل ناعم اثناء اليقظة. ينام العضلة دي لا تعمل اثناء النوم، تتوقف، تعمل مش بالصوره المثاليه اثناء اليقظه. فبالتالي ينهار المكان ده قوي، يبقى عنده قابليه للضيق اكتر وهو رخو. ضيق يعمل شخير، وهو رخو يخبط فيه الهواء يعمل شخير. طب دكتور، في بعض الاشخاص، يعني حضرتك ذكرت ان الشخير ما بيحدث اثناء اليقظه ولكن بيحدث اثناء النوم اكثر. لكن في بعض اشخاص وخاصه اللي بيعانوا من سمنه مفرطه، وهو بيتكلم اثناء الكلام تحس حضرتك ان في صوت يعني مش طالع سلس، في اجهاد منه مع صوت شخير اثناء الكلام. صحيح، ده عنده درجه قصوى من ترهلات الانسجه، وحصل له درجه برضه قصوى من ضيق الممرات الهوائيه، لدرجه ان في ناس بتنام اثناء القعده. يعني هو قاعد بيتكلم كده، لو الدنيا جو هدي شويه او حاجه بينعس. ده درجه ترهلات الانسجه او درجه السمنه عنده، او يعني مخليه لي الاسباب اللي هي اتكلمنا عنها بطريقه اكتر بطريقه اكتر شويه من حد تاني بيشخر اثناء النوم. بس التدخين ليه علاقه بالشخير اثناء النوم؟ سؤال رائع جدا. التدخين يضعف او يفقد الاغشيه المخاطيه حيويتها. الغشاء المخاطي الحيوي هو ماسك نفسه كده. المدخن بقى عنده اللي هو طبعا على اللونج تيرم، على المدى البعيد قوي، نسيجه بيترهل وبيبقى هش جدا. هشاشه هذا النسيج بتشجع على الشخير. فتلاقي في نسبه مشخرين برضو مدخنين على مدار سنين فاتت كتير قوي.
طيب احنا ذكرنا او حضرتك ذكرت الاسباب اللي بتؤدي الى الشخير ويعني مضاعفات الشخير وعلاقته ببعض الامراض، واشهرها امراض القلب وحدوث وفاة مفاجئة. تمام. طيب كيفية طرق العلاج، وخاصة ان هناك اسباب كثيرة يعني زي انسداد الانف، نتعامل مع المريض في الحالة دي ازاي دكتور جرجس؟ تمام. لابد من التعامل مع السبب. العلاج هو علاج السبب، عالجت السبب يبقى انا تخلصت من المشكله وبالتالي مش هيحصل شخير. طب السبب ايه؟ حسب السبب. تضخم غضاريف الانف بنستأصلها جزئيا، وبكرر تاني جزئيا وليس كليا، لان هي ليها وظيفه انا عايزها بالظبط كده. لكن انا بحرر الممر الهواء من الانسداد التام اللي حاصل. بنعمل الاشعاعات طبعا قبل العمليه، وبنشوف مدى نمو الغضاريف دي قد ايه. في غضاريف بتبقى سد الانف خالص، دي لابد من التدخل ليها جراحيا. طبعا بنبدا الاول بعض التضخم الغضاريف قد يستجيب لبعض العلاج الموضعي، الادويه او العلاج الموضعي. قد يستجيب، يعني عندي فرصه نجاح العلاج الطبي موجوده. فطبعا بستغلها، يعني مش كل مريض ببدا معاه على طول باجراء عمليه في حاله وجود ضروري. يعني اذا تراءى لي او تراءى كبير للغضاريف وعامله على الانسداد. طيب احنا معانا على التليفون استاذ محمد. اهلا بحضرتك. اهلا يا فندم. اهلا يا فندم، اتواصل مع الاستاذ دكتور جرجس؟ اتفضل حضرتك دكتور جرجس مع حضرتك. تحياتي لحضرتك يا دكتور جرجس. اهلا وسهلا. اهلا بيك. سعادتك انا عندي سكر بقالي 23 سنه. تمام. وعامل جيوب انفيه، وعندي جيوب انفيه من نوع سكر من النوع الثاني، وعندي جيوب انفيه عاملها بقالي 10 سنين. من حوالي شهرين لقيت ودني الشمال السمع فيها قليل شويه. انام على ودني اليمين ما اسمعش الراديو وهو في الصاله شغال يعني. تمام. انام على ودني الشمال بسمع طبعا بودني اليمين. عملت سعادتك قياس سمع وتقريبا يعني نسبه 80% سمع قليل، 80% يعني 20% بسمع بيها 20%. الحاجه الثانيه عملت مقطعيه على الجيوب الانفيه، وعملت رنين على المخ كله. لا طلع ايه في مقطعيه الجيوب الانفيه؟ طلع ايه؟ طلع فيها كويسه جدا، ما فيش فيها حاجه. ده بعد ما عملت العمليه طبعا. ما فيش فيها حاجه خالص، العمليه سليمه بنسبه 100%. تمام. طلع بقى في الرنين، في نسبه ضمور في العصب السمعي. تمام. فباخد طبعا بخاخه لمده 6 شهور، وعلبه 40 قرص 24 مللي جرام مستورده العلبه دي. لمده 6 شهور. ده الدكتور كتبها لي البخاخه والاقراص دي لمده 6 شهور ونشوف. طب انت بقى خلصوا 6 شهور ولا لسه بتاخد؟ لا انا بقالي شهرين. بقالك شهرين. طيب هنعيد مقياس السمع ده تاني بعد شهرين، بس اللي عايز اساله لك هو العمليه الجيوب الانفيه هي كلمه شموليه شويه. اتفضل. يعني كلمه فضفاضه. ايه اللي انت عملته في الجيوب الانفيه؟ كنت عمليه ايه؟ استئصال التهابات جوه الجيوب الانفيه. لحميات مخاطيه زياده. تمام. وتم استئصالها بالفعل تاما وانت بالاشعه اللي عملتها بعد كده طلعت ما فيش اي لحميات. العمليه نجحت بنسبه 100%. طيب. ويعني استاذ كبير في جامعه الازهر، جامعه القاهره. تمام. في احدى المستشفيات مصر الجديده الكبيره يعني. طيب. تمام. استاذ محمد حضرتك ليك سؤال اخر؟ انا بس مستند من الدكتور جرجس هيجاوب على حضرتك يعني. تمام. تابع معانا الحلقه وبشكرك على اتصالك يا فندم. شكرا ليك. هو تقريبا ما عندناش مشكله في الانف خلاص. ما فيش مشكله في الانف لان الاشعه بينت ان العمليه ناجحه. اثبتت ان الدنيا تمام. دلوقتي ال 80% المفقودين من السمع دول نسبه عاليه قوي. طبعا نسبه عاليه جدا جدا. وتبين من خلال الفحص السمعي او المقياس السمع ان العصب السمعي بيقول حسب كلامه ضامر بالنسبه دي. عنده ضمور بعد الرنين اللي عامل. العلاج اللي لمده 6 شهور ده يعني مش هيدينا ثمار يعني مطلوبه يعني. فغالبا هذا النوع من فقدان السمع الحسي العصبي حسب ما طلع في مقياس السمع ده بيحتاج الى معين سمعي في صوره سماعات. يعني مش هيستجيب قوي للادويه الطبيه وان كنا بنجربها. يعني هو بعد 6 شهور هيعمل مقياس سمع تاني ضروري عشان نشوف النتيجه، نشوف النسبه اللي كانت موجوده دي اتحسنت وده مش متوقع الحقيقه قوي.
ماشي ما تحسنتش، هيبقى المعين السمعي هو الخط العلاجي تقريبا الاوحد بعد كده. بالظبط. يعني ان هو يكون الخيار الافضل بعد الادويه، مش بس مفيش خيارات اخرى خلاص يعني في هذا الامر. يعني على ما اعتقد ان هو ذكر ان هو عنده سكر. لا السكر في كل قد يكون له تاثير على هذا الامر. طبعا السكر من احد اسباب التهاب الاعصاب وفقدان السمع. ما العصب السمعي ده عصب من ضمن الاعصاب، بيتاثر قوي بالسكر خصوصا على اللونج تيرم، المدى البعيد اللي هو مش متظبط فيه سكره، فقد يحدث تاثر للاعصاب. العصب السمعي. فيتامين بي 12 يعني يحسن من الامر ولا خلاص هنا في الحاله دي تحديدا صعب. في الوقت الحالي صعب، لكن بنديه كعامل مساعد مع هو ذكر حاجه 24 انا موافق عليها. مع الفيتامين بي دون باسماء مختلفه في السوق، طبعا مش هنذكر اسمائها. قد يعني يبقى عامل مساعد، لكنه برضه في الحقيقه عمليا ما بنشوفش نتائج المرضيه يعني، او اللي تغنينا عن الاستعانه بالمعين السمعي او بالمعين السمعي. تمام. طيب نرجع لموضوعنا مرة أخرى وكيفية العلاج في حالة يعني حدوث الشخير أثناء النوم. حضرتك ذكرت إن إحنا بنعالج المسبب أو السبب. بالظبط، ببساطة خالص. عندي تضخم غضاريف أنف بنسبة معينة تحتاج للاستئصال الجزئي بعملها، لأن دي خنقالي ممر الهواء. في لحميات مخاطية بشيلها برضه كله بالمنظار دلوقتي من خلال فتحه الانف. مفيش غزو كامل لجسم المريض من خلال فتحه الانف دي. اقل العمليه مده قد ايه دكتور؟ حسب اللي موجود فيها. يعني مثلا عمليه زي الغضاريف دي ممكن تاخد لها مثلا ساعه. تستأصل الناحيتين، طبعا لان الناحيتين غالبا بيبقوا متضخمين في نفس الوقت. احيانا بيبقى الغضروف الاوسط، وده احد الاسباب برضه، منتفخ بالهواء بكيس هواء. يتم تفريغ كيس الهواء ده بطريقه برضه معينه. برضه لو قد يكون الاثنين دول مع بعض، يعني تضخم غضاريف في الانف السفلى ووجود كيس هواء في الغضروف الاوسط. يعني تاخد لها ساعه ونص ساعتين العمليه. طبعا ده بالبنج العام. ده بالنسبه للاسباب اللي هي في الغضاريف. لو لحميات مخاطيه برضه حسب حجمها وحسب هي موجوده في الناحيتين ولا ناحيه واحده، فمش هقدر اقول لك الوقت بالتحديد قد ايه، لان الوقت هيتوقف على انا هعمل ايه واللحميات هتبقى قد ايه، وبالتالي يتحدد الوقت على ضوء اللي انا هعمله. لحميه الاطفال مثلا احد الاسباب المهمه جدا في الشخير الاطفال وتضخم اللوستين، لان احنا اتفقنا ان اللي بالعوم الفمي ده جزء من ممرات الهوائيه، هو ممر طعام زائد الممر هواء. لما تتضخم اللوستين تكبر بتاثر على ممر الهواء في المنطقه دي، مع وجود لحميه في نفس المكان تقريبا او خلفهم. الاثنين دول لابد من التعامل معاهم مبكرا لو سببوا لي انسداد في النفس. يعني قبل ما انا اسال الام هي اتكررت كتير ولا لا، اللي هو الدافع الاساسي اللي بيسال عنه جراح الانف والاذن الام، او الام بتيجي تقوله للدكتور ان هي بتجيله مثلا 5-6 مرات في السنه، وبناء عليه بيتقرر استئصال اللوستين. لا، انا الاهم عندي هو الانسداد الممرات التنفسيه. لما انا افحص اللوز والاقي اللوز كورتين متضخمه وحجمها كبير والطفل بيعاني من الانسداد النفس ده، باخد القرار فورا، ما بستناش اسال حتى هي التهبت كم مره قبل كده. دي قافله له نفسه. النفس ده اللي بالنسبه للطفل في سنين عمره الاولى مهم قوي لتطور المخ، طبعا عشان الاكسجين. بالظبط كده. طب انا عايزه استاذن حضرتك بس، الاستاذ محمد اللي كان معانا رجع في الكنترول روم مره ثانيه مع الزملاء وذكر ان سكره 23 سنه هو منضبط. تمام. لا، ما هو عندنا اسباب كتير قوي لضعف السمع. مش لازم السكر، انا بقول هو عامل مساعد شويه يساعد في ده، لكن احيانا السن لوحده قد يؤدي الى ضعف سمع. يعني بعد سن ال40 بعض الناس يبدا العصب السمعي في التلف، في بعض الناس، ما بقولش كلهم. على سن ال60 و65 قد يفقد السمع تماما. صحيح. ده تفاوت فردي ما بين واحد والتاني. في واحد يعيش ل90 سنه ما بيحصلوش حاجه، لكن بعد سن ال40 الخلايا العصبيه في جسمنا كله بتبتدي كفاءتها كفاءتها ما بتبقاش ذات الكفاءه. يعني عن الاول. بالظبط. اللي هو عنده القابليه او عنده الاستعداد لدون قد يفقد السمع بنسبه عاليه جدا مع تقدم العمر، لكن والسكر ملوش دخل.
يعني انا بقول احيانا السكر بيؤدي الى تاثير على الاعصاب في حاله عدم انضباطه. لكن هو ذكر ان هو منضبط، فطبعا يبقى احنا استبعدنا الامر ده. معانا الاستاذ ياسر على التليفون. مساء الخير استاذ ياسر. استاذ ياسر. السلام عليكم. عليكم السلام. ازيك يا دكتور؟ اتفضل الدكتور جرجس معاك. لو سمحت يا دكتور، انا معايا طفل عنده 6 سنين وبيسخن على طول، السخونه مدفوعه على طول. بيسخن طبعا ايه؟ هو بيسخن على طول. كشفنا له انف واذن. الدكتور طلب اشعه، وفي الاشعه قال ان الجيوب الانفيه بتاعته عنده لحميه. بس اللون حلوه يا دكتور. بس ايه؟ اللوز حلوه. قال لي هنعمل لحميه بس، انما هنسيب اللوز. اللوز كويس. تمام. والسكونه على طول يا دكتور. يعني اللوز عنده كويسه، كان بيعاني من اللحميه. تضخم اللحميه. اتفضل. طيب. ما يعديش اسبوعين يا دكتور والسخونه ماسكاه بسبب الموضوع ده. هل مثلا اللحميه دي هي اللي بتسخن الطفل؟ تمام، هجاوبك حاضر. طيب. وهسأل على حضرتك يا دكتور، لو عملنا له العمليه هتبقى لحميه بس ولا لحميه واللوز؟ وهتيجي امتى؟ واخفف المضاد الحيوي ولا ما ادولهولوش؟ طيب في اسئله ثانيه يا استاذ ياسر؟ لا شكرا يا شكرا على اتصالك والف سلامه على ابن حضرتك. هو طفل 6 سنين 6 شهور 6 شهور عفوا. بيسخن على طول واللوز كويسه، لكن هو عنده تضخم في اللحميه. تمام. هو الطفل اللي في السن ده لا يبحث بجديه اكتر شويه. يعني في ال6 شهور دي برضو النسيج الليمفاوي ما بقاش متطور كفايه انه يتضخم ويقفل برضو. انما قد يكون عنده حاجه تانية. ايه هي بقى؟ هو انسداد احد فتحتي الانف الخلفيين. ده قد يؤثر ويدي نفس النتائج دي والشكل ده. يعني هو هيعيش ويكمل حياته لان عنده ممر مفتوح، لكن الممر التاني مقفول ما بيبقاش بياخد هواء بالكامل او بذات الكواليتي بتاعت واحد فتحتين الانف الخلفيتين سلام. فهو بس عايز يبحث جيدا باشعه مقطعيه بتتعمل بشكل معين تقول لي فتحتي الانف اخبارهم ايه. طلع الامور طبيعيه، وده وارد يكون فتحتي الانف سلام ومفتوحين كويس قوي، وعندي لحميه. اللحميه في السن ده لو تضخمت بتبقى نتيجه الالتهابات في الممرات العليا التنفسيه. لا اعالجها كويس. لما اعالجها كويس اي نسيج ملتهب يتورم. يعني اللحميه لو حصل فيها التهاب، وده وارد طبعا، تتضخم اكتر فتقفل ممر الهواء. لا انا مش ببادر قوي بالجراحه في الفئه العمريه دي، لكن لو عولج كويس مع بعض العلاجات على فكره ما بتبقاش كافيه. يعني هو الام تكشف على الطفل وتدي ازازه مضاد حيوي ومعتبر ان ده الكورس، هو ده كورس المضاد الحيوي. لا هو مش ده الكورس. يعني قد نحتاج ازازه واثنين تاني غير الاولانيه. ممكن نستخدم المضاد الحيوي للطفل في عمر 6 شهور طبعا بجرعته المناسبه. يعني بكام مره؟ لحد ما انا اضمن انه خف. انا بفحص الاكلينيكي ليه وصورته الاكلينيكيه تقول لي انه خف يعني ونفسه تكرار بقى المضاد الحيوي ما فيهوش مشكله، ما فيهوش مشكله طالما مطلوب. الاب او الام يلاقوا طالما الطبيب المختص هو اللي وصفه للحاله. بالظبط. وانا بقول هو ده قد يحتاج الطفل لاكثر من ازازه. زي ما قلت لحضرتك النسيج الملتهب هو متورم. يعني حصل التهاب في اللحميه وده وارد، تتضخم اكتر من حجمها الطبيعي فتقفل ممر الهواء. فبالتالي انا عايز اعالجها بكفاءه واعالجها كويس قوي، اوصلها لحجمها الطبيعي، وبالتالي مش هندفع لاجراء عمليه اللحميه في السن المبكره دي. تمام. طيب في نهايه لقائنا مع حضرتك دكتور جرجس، نصيحه لكل متابعيك ومشاهديك بالنسبه لمشكله الشخير. تمام. انا بقول للاشخاص اللي بيشخروا ما يهملش الشكوى، لانها مش مجرد صوت ابدا. يعني صوته بينزعج اللي جنبه او مرافق الفراش اللي معاه، هيسيب الاوضه ويروح تاني. واحيانا بتبقى بيزعج البيت كله. بيزعج المرافق بس. واحيانا بتبقى مشكله اجتماعيه قد تصل للانفصال الزوجين. من المسببات يعني. لكن هعتبره مش صوت، مش مجرد صوت. لا تاثيره زي ما قلت لحضرتك على الجهاز الدوري، على الجهاز القلب نفسه، قد يؤدي الى الوفاه. يخلي المريض يبادر سريعا بمجرد انه ما يحس او اللي جنبه يحس باستمراريه الشخير بتاعه او نفسه اثناء الصوت، يبادر يشوف ايه السبب
ويتم علاج السبب مبكرا، علاج السبب عشان ما يحصلش اي مشكله اي مشكله ومضاعفات، وخاصه ان هو امر لا يجب ان احنا نستهين بيه، لان هي مشكله زي ما دكتور جرجس ذكر مش مزعجه فقط للشريك اللي بيرافقك، ولكن هي مقلقه من الناحيه الصحيه عليك. الأستاذ الدكتور جرجس وهبة، استشاري طب وجراحة الأنف والأذن والحنجرة، شرفتنا دكتور جرجس، وسعداء بوجود حضرتك معانا. شكرا لحضرتك. شكرا جزيلا. بشكركم على متابعتكم لينا، إن شاء الله بنلتقي معكم واستشارة طبية جديدة من خلال برنامج طبيب العيلة.